جئناكم. أيام العطلة ندعوكم، في جمعتنا نمرح نلهو نتسلى، فهيا تعالوا انضموا لنا، فالوقت يطيب ويحلو معكم أنتم أحبتنا. كما وعدناكم، عمو يزيد سيزور مدن الوطن في حفلات خاصة بالأطفال شو شو برعاية مجمع الشروق، شركة رامي وشركة أجل. سلام عليكم. سيحط الرحال هذه المرة بمدينة سكيكدة لأول مرة بقصر الثقافة. الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم. وهذا يوم السبت 23 ديسمبر على الساعة 1 بعد الزوال. عليكم. وكذلك سيحط الرحال بمدينة الورود البليدة، وهذا يوم الجمعة 29 ديسمبر على الساعة 2 بعد الزوال بقاعة متعددة الرياضات بملعب مصطفى تشاكير. الدخول مجاني للأطفال وأوليائهم. كونوا في الموعد. عجبني الحال ونحب بزاف عمو يزيد. نتمنى للشاب يزيد المزيد من هذا التألق. والله يا خويا غير حاجة كبيرة بزاف خويا، انا pour moi والله غير الله يبارك. celui qui تشغل كما قال لك، دار حاجة مليحة هذا يا شباب. واليوم c'est عيد ميلاد بنتي، جبتها باش يقول لها عيد ميلاد سعيد، ونقول لكم يكثروا لنا من هذه الحفلات، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا واحنا يا بلقاكم.